تمام يا فندم، احنا ابناء الشهداء ضباط وافراد، احنا بنكمل المسير، اخترنا الطريق الصعب، كل واحد فينا اختار يقول لوالده الشهيد هكمل يا والدي علشان بلدي لازم تفرح بابنا. حقيقي انت مش معايا النهارده في اسعد ايام حياتي، ولكن صبري انك حاسس، وهكون فرحان لان دمك اللي سال على الارض دي وانت بتحميها، ابنك هيكمل بعدك علشان نفضل نحميه مع جيشنا وقائدنا البطل اللي بيحافظ عليه. تحيا مصر! تحيا مصر! تحيا مصر! تحيا مصر!